يدي الجميع زيارة، لكن من حارة لحارة، الله يدي الجميع زيارة، لكن من حارة لحارة، هذا التلفزيون والناس تختار الحارة والنارة. التلفزيون التلفزيون تلفزيون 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 والناس تلفزيون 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 والناس جاي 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 التلفزيون جاي جاي لعندك والمكتوب جاي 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 التلفزيون جاي جاي لعندك والمكتوب تلفزيون. السلام عليكم. سلام. مرحبا، من عمي كيفك؟ مرحبا عمي ابو سليف. اهلا بك. كيف صحتك؟ ايش اخبارك؟ الله يقويك، طول عمرك، الله يسلمك. خلينا ابو سليف. هلا بكم عداد الميم والفاي، وهلا بكم عداد الالف والفاي، هلا بكم عداد الشمس والفي، وهلا بكم عدد قطر السحايب. يا هل تقرا بسورة هود وانعام، ويسمك خالط الديباج وانعام، يا ربي قسم على الحلوين وانعام، يوم اللي قسم كنا غياب. يا رب البيت تفرجها من الضيق، وعمر شدي على مخلوق ما تضيق يا باي. يا عيني ترى الدنيا بوجه الندد بالضيق، وعلى الرجال واسعتين، يا عيني وعلى الرجال واسعة الابواب. أنا صرت في 98. ما شاء الله، الله يطول عمرك. مواليد 28 وليد 28. 5/5/28. الله يطول عمرك. يا صاحب الذكرى عليك سلام، من مؤمنين لحيكم قد هاموا. يا صاحب الذكرى عليك سلام، من مؤمنين لحيكم قد هاموا. لك في العيون مكانة لا تنتهي، فيها القلوب محبة وغرام. يا صاحب الذكرى عليك سلام، من مؤمنين لحيكم قد هاموا. لك في العيون مكانة لا تنتهي، فيها القلوب محبة وغرام. أسريت من أرض النبوة للعلا، للقدس والدنيا دجى وظلام. أسريت من أرض النبوة للعلا، للقدس والدنيا دجى وظلام. وعرجت والأفلاك حولك خشع، والناس في كل الأمور قيام. وعرجت والأفلاك حولك خشع، والناس في كل الأمور قيام. صليت بالرسل الكرام ببقعة، صليت بالرسل الكرام ببقعة، رفعت على أرجائها الأعلام. صلى عليك الله في أعلى سماء، صلى عليك الله في أعلى سماء. أعطيت قدرا شافع الإسلام. يا حبيبا يا شفيعا لمن يصلي ويسلم عليه. اللهم صل وسلم. كان فيه معصرة أول يشتغل فيها بدر الدين السيد الأولى، عرفت سيد
اللي هي وين ابو سطيف؟ أول معصرة هذه قبال دار البيك زرزور، هو آه. كده بالغرب. بعدها معصرة السحلي، فوق منها شي 20 متر 30 متر. معصرة السحلي كان العويني الأولى، وفي قبالها مصلى جامع بالوقف يصلوا فيه الناس، وموضع حد المصلى حد العويني. هذا السيل هون جنيني هالعبيس بالحيدر من قبليته من شمالته. بالضبط كانوا هيك كانوا. أشو كان مقبلهم؟ معصرة لمين؟ مصطفى سعدة سواها معصرة، صار يحط فيها العشب والنور. ما كان الجامع هيك، سوى جامع مصطفى سعدة صغير كان أول، يعني شي 600 متر، أقل من 600 متر كمان مساحته. اللي هو جامع عمر هذا، يعني ما تروح جامع عمر. هذا جامع ما كان أول نافذ على الشارع. الجامع كان صغير نصلي فيه، أنا صليت فيه صادقا. وكانت المعصرة شرق الجامع، ومعصرة لبيت إبراهيم عبد السلام. خالد عبد السلام الأستاذ كان يوسف يسمع فيه. لا أبوه كانت هذه المعصرة. وحمام، معصرة وحمام في نفس الدار. ومعصرة كانت لبيت سطوعة. وين الساحة هلا؟ الساحة شايفة كبي هلا. هوني كانت معصرة. تمام. كم صار واحدة؟ 6. معصرة الشيخ حيدر في الدور فوق. ومعصرة سواها البليلة. هاي 8. وكلهم كانوا شغالين. كلهم يتعبوا. ما شاء الله. دليل. كانت حمام شارك أبو سطيف. مسوينا الأتراك أثرية قديم عن زمان رومانيا، مو الأتراك قبل الأتراك. هي مطرح الحمام التحتانية اللي قاموها يعني. فوتوا دهليز شي 10 امتار طوله. هذا الدهليز مسوينه مشان تضل الدفا جوا. ايوه. عرفت كيف؟ بحطوا عليه له باب وله برداية. فوتوا لجوا في صحن الحمام، في نص الصحن فيه شو اسمه بركي. بحرة تنبع المي من هيك تنزل تروح على النهر الجاري. ومية الحمام يجي تلقائيا على الحمام. جي على الحمام في حلي من هالكبيري يقبلوا تحت في الأميم، يقولوا الأميم. أنا رحت كان التاي أخذها 4-5 سنين منها حمام، وعبد القطونة كان ضمنها قبل. والتنانير كل حارة فيها تنورين كان يخبزوا عليها. المراي تخبز تعجن مد اللي على هواء عائلته الواحد يعجن. عرفت كيف؟ العجين من قمحنا من البرية ومن الضيعة. يعني التنور كان في الأجرة أبو سطيف؟ يعطوها شي رغيفين. لأهل التنور. لأهل التنور. يخبز يحط له رغيفين مثل الأجرة. ويروح بس هذه الأجرة. وفي ناس تخبز في الأجرة نسوان، تخبز بالأجرة إلي ولا غيري ولا غيري، تاخذ أجرة خبز. أيوة. مو مصاري. يعني 4-5 خبزات على العجين. كانت حارتنا بيت عايشي ساكنين، حمزة عايشي، خالد عايشي، وكان اللهم صل على محمد شريف عايشي الأخر بيت عايشي. هذول كانوا ساكنين في الحارة عنا. وحسين التجار وأولاده، وأبو نعيم وفياض. أبو نعيم وعائلته وفياض وعائلته وهلال التجار وعائلته كانوا. وكان الخباز الدحروج يقولوا له محمود الخباز اسمه الدحروج، كان حد من حد بيت حسين تجار. هذا كان يغزل على هذا شو بيقولوا له، هذا اللي يبرم هيك ما بعرف شو اسمه، يغزل عليه ويحيك
عنده نور على النور. يحيي عدال وسراويج. بس تعلم منه مين؟ الشحت أبو عبده ديبو الشحت. تعلم منه حياكي، راح صار يحيك عبي ويحيك إلى عبا وبوزية وحيك سرايج وحيك خراج الشحت. طاحون الفوقع كانت شغالة على زمانك؟ اللي على النهر، اللي فوق على النهر في السد. في السد. كان ورحنا طحنا فيها انا وجدك الله يرحمه، اخذني معه جدك كنت ولاد. وين طاحون العرجة؟ طاحون العرجة هذه تحت دار ابو سلجة. هي العرجة؟ هي العرجة. كان لو يحطوا له خشبي الطاحون، واللي يحطوا فيه القمح سقرة خشب عالي يكتوا فيه القمح، ويصير الطرطار يقولوا له خشبي تدق هيك مشان القمح ينزل. ايوه ينزل على الحجار على الطاحون. يطحنوا فيها. كل ما برمات تسوي هيك. لا شوي ينزلوا تحت. هذا الطرطار يقولوا له خشبي يدق هيك تنزل القمح. كان يعني هون عند الشيخ عطية اشو كان بالضبط ابو سطيف؟ كان جفان، كان رابي. عند الشيخ عطية اشو كان؟ الشيخ عطية كان رابي. ما في شيء. ما في شيء نهائيا. لا لا لا، بيت معمر مثل هالبيت هذا من لبن قديم. وفي ناس عندها اعتقاد انه اذا راحت اخذت زيت حطت في صحن هيك هالقد هيك يلو فتيلي يعلقوا يضل كل الليل ضوي. الشيخ عطية يقولوا شيخ عطية. يعني على اساس انه شيخ عطية في هالبيت. عطية الله هو كان اسمه. الناس تقول شفناه وناس تقول يعني شيء خيالي. ايوه ما يتصدق. أول أسسوا الجمعية سنة 41 يمكن، ب 41 تأسست الجمعية. أول ميت البريكي يا أبي، ميت البريكي في 33 عزلوا القناة واستملكوا الأرض. أرض البريكي هلا كانت مشاع للعالم كلها. أرض البريكي والفرضة مشاع، كان إلي شقفي وإلاك شقفي إلي اللي أخذنا شقفي يعني كلها يزرعوها حلوها. وقت اللي قعدوا يعزلوا مية النهر القناة تبع البريكي بدأوا فيها وين المزارع. هلا في المزارع يقولوا بير سعيد ملحم. سعيد ملحم شمالي هلا حد رزق بتقول في البقعة هاي كان بير سعيد ملحم، وجفالة سعيد ملحم كان فيها بير عربي تطلع فيه هيك عم يخر خرير قوي. والقناة وين؟ القناة تحت البير في أنيات من ناحية الشرق حد السيل، وبشرق السيل كان في قناة، من الغرب في قناة، ومن شرق السيل في قناة. كان مطرح الجزيرة هلا عنا كان قناة كلها تروح على البريكي يعني. تروح من الشرق على الأرض الحميرة، من الغرب على البريكي. ايوه. مين قعد عرابي يوم الله يرحمه قديم مراقب على الشقيري، كان العدان ب 25 ليرة ذهب. يوم سووا العدان ب 25 ليرة ذهب، اللي بده يشتري. اشتراوا هالناس اللي عندهم مصاري اشتراوا. ايوه. بيت زحيدي عبد العزيز وكان الأماد دول مع مصاري كان اشتراوا. مشت المي. العدين شو بيسوا عليه ابو سطيف؟ نعم. يعني العدين شو بياخذوا مي؟ 12 ساعة. 12 ساعة؟ لا كل شقات؟ كل 12 يوم. ايوه هذا العدين. هذا العدان. كل 12 يوم 12 ساعة.
نزلوا القناة لسيل العلجان. وقت اللي وصلوا لسيل العلجان في القناة من الشمال لسه في قناة، مشوا المي لعند لسيل العلجان. هون فيه أرض تحت سيل العلجان، تحت القناة في أرض كانت في الشهزاء شو يقولوا لها. سووا خرقوا النهر ناحية الأرض للشرق غير القناة اللي ماشيين فيها، ونزلوا عليها المي. وقت اللي مشيت المي مية البريكي صاروا يزرعوا الأرض هذه كلها على مية البريكي. ايوه. زرعوها سنتين، بعد السنتين مشوا القناة عزلوها للبريكي وصلوها. مية المكسر قناة رومانية، ما رومانية الأخرى؟ لا، مية المكسر شقوا أهل الجمعية من فوق من عند بيت عيسى. من فوق من بيت عيسى أهل الجمعية شقوا النهر. أول ما أبو سنة 40 وقت اللي مالك عمروا بعد السيل 38 عمر مالك نكشوا بير 10 امتار طلع فيه نهر البير. صار لغوي بير مالك كذا وفيه نار وبعض شوي. استخبر أبو مرهيج رئيس جمعية، كان جمعية الزراعة. هذه يقولوا ال 24 هلا اللي الجمعية المتعددة أعضاء يقولوا لل 24. جمعية ال 24 يعني 24 عضو. هن يوم اللي اسسوا جمعيه ال 24 وبده يشقوا راحت اهل البريكي يشتروا دول الزناقيل على اساس انه بده يشتروها ويحطوها للاهالي. ليش يتقاتلوا اهل البريكي واهل المكسور يعني على طول؟ مشان هيك. يعني انت بتشتغل، انت اشتريت الارض على اساس انه باعتينها يشتروها للجمعيه الارض. وهن وقت اللي اشتروها ما عاد فعلوا عطوها. ايوه. صار الحرب بين دول ودول. مية المكسر ايش سموه المكسر؟ انه هذا اللي عمل لك عنه النهر اللي خرقوه صاروا سهل اشوش منه مية البريكي يقولوا المكسر. سمي المكسر على اسم هذه الارض. ايوه. وقت اللي شافوا النهر في بير مالك جاب مهندسين ومرهج خططوا النهر كيف بده يمشي. أول ما كان لعند دور بيت عيسى أبي، بعدين سووا لعند دور بيت عيسى وبروا في الغرب كان بير عند قاسم عاد لحد وجه المي، لحد وجه الأرض المي تطلع. برموا فيه مشان هذا البير اللي عمل لك عند بيت قاسم عاد عند دور بيت عيسى هو، وجابوا المي من هون كمان. سووا النهر وسووا نهر ينزل لحد دار صلاح شابدين تحت. سووا فيجي مثل فيجي ينزل على من نهر المكسر. بعدين لغوه 67 صارت المجاري في دير عطية. في 67 مشوا المجاري. كانت الفيجي ماشي قبل منها. ماشي. انا بقول في 62 المجاري. 67 الفيجي والمجاري. 67 جاوا اهل صوران، ما بعرف مين كان المقاول هون، يمكن كان هذا زحيدي يشرف عليهم. كان كنزية أول كان يبيعوا في الدكان البنزين والمازوت. المازوت قليل ما عليه يستعملوا. ايوه. المازوت ما حدا يستعملوا، كله على الحطاب. كله على الحطاب. كان قديم على الشيح على البعر وعلى الأصال يستعملوه. كانت بدك تقول مثل الاكتفاء الذاتي بس مثل المصري. كيف يعني اكتفاء ذاتي؟ يعني يزرعوا شعير يخلوا للبور، يزرعوا قمح يخلوه يطحنوه وياكلوه ويسووا البرور، يقطفوا الجفنات يروحوا يسووا دبس. دبس وزبيب دبس وزبيب. عندهم جوز كثير، السهرية كانت جوز كثير ما في مو شوي جوز. كان عندنا سروي في الضيعة في كل العالم ما في مثله. جوز
ما في بيت إلا عرفت ليش؟ عدلين كان ما ثلاثة. حدا يدور على الدولار يقول لك والله صرفت دولار وقمت دولار وسويت دولار، ما حدا ما ندور على معيشته. الشايرات للبغال وللجحاش، واذا عندك شيء غنمي، وبعدين كيف يقننوا يعني مثلا، يعني البغل يوم اللي بده يفلح يروح يحطوا له ولد هيك. اذا ما عنده فلاحه ما عنده فلاحات كبر، او يجيبوا ياخذوه ويرعى في الكروب. هيك قديم يعني كان. والكشكات كانوا يسووا من دور من البروغلات، ما هذا شيء دور. والبطاطات يخليهم الواحد شي طن بطاطا طول سنية يقرب دور منه. البطاطا في 33 جاب. أو الفقير سمعان، ايوه الفقير يروح يبيع البطاطات ويخلي هذه الصغير اللي مدولي المسمرة ينقعوها في المي وتضل شهر تتش، تاني يكحتوها تطلع منها البسمون ياكلوها. كان صغير ما كان. يجوا أهل مهين يتغسلوا في شنان. أنا أمي غسلتني في شنان. شفت هذا الشنان شنان اللي مطحون. اه مطحون. يطحنوه نايم على مثل الحجار، يعني مثل الطاحون، يعني بيقولوا له طاحون شنان اه يعني يطحنوها. الطاحون اللي كانت هيك يجي لهون يطحنوا شنو فيها يطحنوا شنان. يجوا الأماني على حمير. اه سمعان، يجوا الأماني على حمير لهون يبدلوا شنان على البطاطا هذه الصغيرة اللي بنسويها بتاكل. هذا إذا والزناقيل يخلوا لهم شي كيسين بطاطا يعني كبيرة. والفقير يبيع البطاطات لشي كان سبرس يمكن يشتغل في البطاطا. يجيبوا بيت عيب يشتغلوا في البطاطا، يبيعوا البطاطات ويضل له شي وحده مدولي مسمري ياكلوها او زرعه. هيك كانت قديمه عشان اقول لك. بالفقر والدبس. الدبس كل يوم بنروح الفلاح على الكروم عبوا له صحه ولا دبس. سراحة. صراحه هلا دي. واذا عندهم شيء ياخد نتفه كيلو بروغلات دبس. يحطوا له اياهم، ما عندهم شيء بروغلات الخبزات وشويه لبان من شيء غنمي. بيلبسوا شوية لبان. اه هذا وارقضه ورقه وارقضه القضاء تبركون. قد ما تقول أربعة. كانوا يفوتوا من دورنا من باب الدار تفوت الدبي، يحطوا الناس من هون، عرفت كيف؟ والدبي من جوا. جواتها يعني كان مثلا مثل هذه دورنا، قديم. مثل هذه دورنا كانت تفوت البقرة من هون هيك يحطوها في الصدر جوا، محوش في الصدر. ويقعدوا هون مشان السرقة، يفزع. مشان ما حدا ياخذ الحمير أيوة. والبواز. بس كيف؟ يعني نحن عنا أول مرة جدي كان يحب وحدة يحكي لي وبدأ قال حجرين شراء وما يستنتج من أمه يعطيه حجر الشراء. قام حط في الخرج من هون حجار، من السريجي من هون حجار، وأمه قاعدة في الأرض وبده يمرق الحمار من حدا من هون من فوق. قال ضل يقتلوا هيش ولته هيش يركض وراءه ونط من فوق امه تاني اعطاها الحجرين الشراء. عم اقول لك ما في مراي الا ما تحت عينه زرق. يعني يجي الزرع بقول لك ليش؟ بقول لك تروح المراي تفيق على بكره بدها تدبر الاولاد وبدها تروح على الحصيدي وبدها تجي تغسل الثياب وبدها تاخذ الجلي على النهر، كله على النهر تخبيز وتجي تخبز ومحروق نفس اللي خلفها. ما مزح يعني، كانت ما تهدر المراي لا يمرق هون ولا القمار. تشتغل قد الرجال 30 مرة. و40 30. ياخذ الاغراض مثلا عند احرام ثلاث احرام عتيق 3 شهور بتاخذوا على النهر، تاخذ مخبوط كوب مي عليه دواء غسيل ايش وتصير في المخبوط المراي دوب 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 دوب. ثياب الاخر هيك. وغسيل تجي الصوف على النار. بدها تجي اذا عندك غسيل ثاني غنمي او الصوف بقره بدها وغسيل تاخذ على النار. البقره، بدها تاخذ الرجال والاولاد وهيك وتروح على الحصيده. تمام. يعني ايام الحصيده على الجبال وهيك تحط الولاد يوم يومين عند حماتها او هيك يطعموه ما يطعموه يموت من في ناس تولد هي عم تحسب في الأمان. يا لطيف تحس في الأولاد جابت هي دروبي في لسه الأمان. ما هو دروبي، مظبوط. جابت امه على الطريق على الطريق وهي طالعه هي الحصيله جاي أمه هي جاي. ما ستة ستة كيس فهذا دروبي آه. لسه ما هو دروبي لانه ولدت على درب
يا لطيف. يعني هذه نمرة كانت مضطهدة كثير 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 كثير. واللي عنده طنبار بدك تقول هلا مثل اللي عنده اكتروس. كيف؟ اللي عنده طنبار. أنا على وعي كان قليل الطنابر، بعدين زادت الطنابر. زادت الطنابر لأنه صار في ازدهار وصار يعني في شغل، صار يشتروا طنابر وبوال. صار في نهضة. بيت الشحت هذا بيت ديبو شحت واحد كان عنده طنبار، جوز عمتي عنده طنبار، بيت المش عندهم طنبار، دول كله يشتغلوا في الأجرة. أبو هذا كان في 40 طنبر في الباعة. أكثر من 40 هل طنبر له صار. لحاله وهل في الأجرة يعني؟ كله في إذا الباعة. ما له كله في مي الأجرة. كله يعبوا مي في الأجرة. يعني مثلا كان ابن خالتي حسين الله يرحمه مرة شفته جاي من ناحية الموصي، يعبوا من الموصي كان في الآخر يقول 12 طنبر ب 12 مشان ما ينسى، يعني شقد جايب طنابر يمشي يقول 12 طنبر 12 طنبر. كان يبيع مازوت جوز حسن ابن خالتي في العيار. العيار 20 لتر. سمعت؟ الكازين اللي كنا عم نحكي عليها قبل شوي. ايوه. ايش يسوي للعيار؟ يجيب الفرد يرخي في الطنبر، يعني الطنبر بياخذ شيء مترين، يعني شيء مترين اقل شوي مترين بيطلع الطنبر لانه له 4 دواليب تشدوا الدبي. يرخي الفرد هيك تا يتعبى العيار يصير ضل ينفخوا تا يتعبى. ينفخ تا يروح الرغوي منه تا يتعبى العيار لأنه يربو. بنعلمها. ما هو مثل لا الكازيات، يعني مثلا ال 20 لتر 13 هذا كان يحمل العيار ويروح يفضي لك اياه في البرميل، في له قمع يحمل القمع ويروح يحط لك اياه في البرميل. هو العيار 2 3 4 العيار، يعني كان العيار شيء 20 لتر العيار. يعني هلا هي كانت الدار تستهلك يعني تقريبا لتر، يعني شيء تركة زيت كاز للسراج. في السنين كان زيت كاز. يقولوا اللي بتسهر يعني شو بتخرب بيتها وبتحرق زيتها. والمي كانت بحر. كان ما في ليلة سمعان، ما في ليلة اللي مروا نصفي. 10 انش. ما في ليلة اللي مروا نصفي. ما في ليلة يخيب الصقي. نسقي في الخندق ونسقي في القومي ونسقي في الغوادر ونسقي في المكسر ونسقي عند بيت جدي. هلا كل 6 ايام تجي مي يا زخرف، كل 6 ايام المي تجي، كل 6 ايام تجي. ما في ليلة بخط فيها الرحمن الا ما عندك مي. ما في مرار روح يلا حميل المجر هنا مشي، تروح على المكسر مشي او تجي، او عندك شيء ثاني جحشي جرباني تركب عليها والكبير يركب والصغير يمشي. روح يصوم. وما كانت الطرقات تشوف الشمس مش شجار، كان مغطي هيك. اذا عنتر ابن شداد يخوف. السجار كان من الموصي، والموصي على الدور بيت سعد فوق. معروف. بيت امين شخصيا. لجرن الجملي. هلا الكروم جرن الجملي كله مسؤول. تحت وين هدرو ضراعي. الصناعة. تحت في أشوش. الصناعة في أشوش. تنزل في النزلي، سيف النزلي جرن الجملي كان. هو جرن حجر كبير عبوا فيه مي، تجي جمال تشرب منه. هو يقول الضيعة القديمة كانت هونيك في أشوش. في جرن الجملي هدرو ضراعي. هو كان. انت قريت ابو الصيف؟ لا ما قريت عنوان؟ قريت قراية في المصحف عند ابن عمي ابراهيم الراني، تاني ختمنا المصحف صرنا ناس بقرا. يعني هو اللي علمك؟ القراءة هو علمني. يعني الشباب على ايامكم عند مين كانت تقرا او تدرس؟ كان عند ابراهيم يونس يقري اولاد. كمال القصاب يقري اولاد، عبد الرحمن القصاب يقري اولاد. الشيخ صالح التجار ابوه محمد صالح يقري اولاد. هدول كانوا في الضيعه. وبعد منهم انت اول مدرسه؟ مدرسه الانجليزي هي اول وحده؟ وقت اللي صار عمري 6 سنين صارت المدرسه. وين دار هلا المؤسسه هلا؟ هون صارت المدرسه اول مدرسه. مين كان اساتذه على زمانكم؟
أساتذتي كان أستاذ زكي التجار، أول ما صار أستاذ كان بيير عطية، وكان شفيق طرفي. أول أشياء على المزيك التجار يقول لي إني أنا الفلاحي قدر النيدي شرابي، من سكة الفلاحي من ذهب ترابي، أشق بطن الأرض في طولها والعرض، أقضي بذاك فرضي كأني في المحربي. هذا مين قال يعلموا إياها؟ زيك التجار. هو ماجد. لا بسمع. كنا عم نزرع قمح وادي الكرم. كنت أنا ولادي الثاني أركض ورا الصن أشوف البطاطاي قايمة، عير بطاطا. المهم راح معنا يوم حسن الحمصي، سهرنا علي السوسو، وكان محمود دلبي الله يرحمه ويرحم والدكم جميعا. وكنت أبو علي السوسو يطم على الفردان سنت مجوز، ما هو مفريد، وأنا أركض وراه يطيع القاسي قايمة. الدنيا صارت الظهر، قامت غيمت الدنيا، هي غيم من الأسود عم يشتغلوا. أنا على أبو علي السوسو، أبوه علي السوسو كان مليح مثل أبو نادر، كنك تعرفه، لا أبو نادر السوسو مثله كان هيك من تحت إياه. أنا أبو علي السوسو يا شباب خفوا شوي في الشغل، نكسر بسحاي وكل ورا بعضه. كفينا بعد العصر، كانت الدنيا طابقة من جميع الجناب. جينا على الدار قال لهم أبي تعالوا تعشوا وروحوا، الدنيا مي معتمة كثير بدال الرعد. قبل ما يرتشوا الساعة بدال الرعد صار يهر البراد مثل عم تغرب في الغربال. البراد وصوت البراد هدير مثل السماء، تقول من السواعق. البرق ما يبطل من هون ومن هون ومن هون ل4 جنيه تبرق، ما تسمع غير الخوي. صار قام البراد وقت اللي كوش قدام المي صار مثل السد حد دارتي كسفية. قامت جات المي ناحية جبانة المسيحية، السيل فتاة ناحية جبانة المسيحية، حيث جبانة المسيحية كان 4 أمتار لبن داير من دار. قامت تعبت الجبانة بالسيل، ما حبست ديك الناح صار مثل سيل، جات مي هالناح قلت لها تعبت. كانوا بات محمود شو اسمه، محمود عبد الباقي أبو إسماعيل يقولوا له، جاي من أمريكا، كان معمر دار في لزق الجباني، هم هربوا بالدار هني. يا إسماعيل الباقي حيطم بحيط الجباني. جاء السيل هربوا. جاء السيل هربوا من الدار، وقت شافوا هيك البلاء هربوا من الدار، طلعوا ناحية الغرب ناحية دولة الكردي. هلا محمود الكردي تعبى. وقت اللي تعبت الجباني فتقت وصارت تكرف الدور، ما ضل دور في البقعة هاي، كلها دور كانت. مطرح الحدائق هون كانت دور، كلها مطرح الحديقة كلها دور كانت، كلها راحت في السيل. راحت في السيل. نزيد السيل من الكروم من هون ناحية وادي الكرم، يقولوا وادي الكرم، على وادي الكرم السيل من هون، من عند بين الطوحين. أخذ عدال الزبيب وعدال جوز في طريقه، لأنه 27 تشرين ثاني أول 27 تشرين أول 37 و 38. 37. يا خير من دفنت في القاع يعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. يا خير من دفنت في القاع يعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم.
أنت النبي الذي ترجى شفاعته عند الصراط إذا ما ذلت القدم. أنت البشير النذير المستضاء به وشافع الخلق إذ يغشاهم الندم. تغصهم بنعيم لا نفاد له والحور في جنة المأوى لهم خدم. تعطى الوسيلة يوم العرض مرتبطا تعطى الوسيلة يوم العرض مرتبطا عند المهيمن إذ ما تحشر الأمم. والحور قد خصك الله الكريم به والحوض قد خصك الله الكريم به يوما عليه جميع الخلق تزدحم. تسقي لمن شئت يا خير الأنام وكم تسقي لمن شئت يا خير الأنام وكم قوم لعظم الشقاء والبعد قد حرموا. صلى عليك إله العرش ما طلعت شمس وحن إليك الضال والسلم.